احلى هريسة شطة هتعملوها اعملوها وبجد هتعجبكم جدا. عندي نص كيلو من الفلفل البارد وهبدأ اقطعه بالشكل ده، وابدأ اشيل منه البذر وكمان اشيل منه الاجزاء البيضة بالشكل ده واقطعه قطع صغيرة. وعندي كمان نص كيلو من الفلفل الحامي، ولازم اكون لابسة جوانتي وانا بقطعهم، بس بشيل راس الفلفل بالشكل ده وأقطعه برضو قطع صغيرة. وفي طبق صغير هنزل بمعلقتين كبار من الملح ومعلقة كبيرة من الكمون ومعلقة كبيرة من الكزبرة الناشفة ومعلقة كبيرة من البابريكا ومعلقة كبيرة سكر وربع معلقة صغيرة من ملح الليمون. هقلبهم كويس جدا مع بعض. هزود على الفلفل راس توم، وفي بولة صغيرة فيها نص كوباية من الخل هنزل عليهم بعصير 6 ليمونات ونص كوباية من الزيت. ودلوقتي هفرم الفلفل مع الثوم وشوية من التوابل وشوية من خليط الخل والليمون والزيت. وبعد ما افرمهم هنزل بباقي التوابل والخل والليمون والزيت واقلبهم كويس واحطهم في برطمانات وانزل عليهم بمعلقة او 2 بالزيت بالشكل ده. وبعد كده اخزنهم في التلاجة عادي جدا، وهتقعد معايا فترة طويلة جدا من غير ما تخسر. ودي احلى هريسة شطة هتدوها جربوها. لو عجبكم الفيديو شجعوني بلايك وشير للفيديو ومتابعة او اشتراك لو اول مرة تشوفوني.